ما يسالش غازي. والله باش نقول لكم حاجة الاولاد، مانيش راني قاعد نعمل لكم في الدراما، راه انا باش نحكي لك احداث حقيقيه حقيقيه. الموضوع ما عندوش علاقة بشكون باش يتوج ببطولة الموسم، ترجي يتوج ولا النادي الافريقي ينهزم ولا شكون باش يتوج بالبطولة الوطنيه. الموضوع عنده علاقة اعمق من ذلك. ان شاء الله اللي تصنت فيه قاعد يحاول انه يدخل entre les lignes ويقرا الاحداث. توا كان نشوفوا الاحداث اللي صارت في الجزائر في الاسبوع الماضي هذا وتشوف شنو اللي صار، تو تفهم الطريقة كيفاش ممنهجه، وين يحبوا يوصلوا به. مسكين راهو نجم يكون اللي موجود في الفار هذاك ماريونيت، راهو امشي اجا ارجع اقعد اقعد غادي يقول هكا اعمل هكا، اما في الحقيقة راهو شيء اعمق من الشيء هذا. احنا شنو نتمناو؟ نتمناو ان ربي يحمي بلادنا، وان شاء الله حتى حد ما يكون عنده يد في مصير بلادنا ولا يتدخل في طريقه حياتنا ولا طريقه رياضتنا. الموضوع هذا انا ولد عمي على البراني، النادي الافريقي ولاد عم جيران نحن، براني ما يدخلش، تحطش يدك اياك ومحاولة التطاول على تونس. وتو الايامات تثبت هذا، وتو على القريب العاجل ان شاء الله تو نتفرجوا، تو نفهموا كيفاش قاعدة تتكون اللعبة وكيفاش اللعبة هذه قاعدة تساق وكيفاش قاعدة تتسوق للشارع الرياضي. موضوع ما عنده حتى علاقة بفار اخطا وتقنية الفار ليه وجابوا الات commerciales باش non non، موضوع اعمق من هكا، موضوع اعمق برشا من هكا. ربي يحمي تونس. سي احمد تفضل.